حضرتك بتتعلمي لغة عربية بالجامعة؟ مزبوط. وأنا أختي كمان بتتعلم هونيك. عن جد؟ ولك يا ريتني حرف عشفافك. عمول معروف تتهذب؟ يا ريتني سكون بعيونك. العمى بعيونك، استحي على حالك، صار لك ساعة لحقني. ولك يا ريتني شدي لحتى شدك. لك انت ما رح تفهم، تشدك بشعراتك، نتفلك اياهم شعره شعره ومسح فيك الارض. بيطلع لك بيطلع لك. يسلم لي هالطول مثل الحرف الالف، يسلموا لي هالشفاف مثل الميم بنص الكلمة. اخ، ما بدي بيني وبينك يكون في فواصل يفصلوا راسك عن جسمك يا بلا تهذيب. ما بدي اشوف على وجهك ولا علامة تعجب، ما بدي اشوف بعيونك ولا علامة استفهام. انا حبي الك ثابت مثل النقطة فوق النون، وانا من دونك مثل الاسم بلا التعريف. ولك يقطع شي كم يوم من فوقك وتبطل معروف يا بلا اخلاق. خليني اكون بحياتك فعل مضارع. ليك انت ما رح تفهم، معك دقيقتين، اذا ما بتفل من وجهي رح بتصير مفعول فيه. خليكي موجودة، اسمحي لي يكون بحياتك مضاف الي، ورح جيب كان واخواته لحتى يطلبوا لي اياكي. بس انت، بس انت اعطيني ضمي. رح اعطيك، ايه بس فتحة براسك. يسلم لي هالدريار يلي خرج تقعد على كرسي الياء. انا من دونك حياتي فعل ماضي. على سيرة فعل الماضي، هيدا حرمتك من المستقبل يا واطي. أوه.